في الوقت اللي صبح فيه الوصول لإسبانيا ولو بقارب الموت، كان حلم لعدد كبير من المغاربة. كان الأمر معكوس في الماضي، حيث كان المغرب ملجأ بالنسبة للعديد من الإسبان اللي كانوا قرروا يغادروا إسبانيا باش يعيشوا حياة أفضل، وما كانوش يلقاو عقبات كثيرة كما هو الحال اليوم للراغبين في الهجرة لإسبانيا. في 18 يوليوز من كل سنة كتحتفل إسبانيا بذكرى الحرب الأهلية، وهي أكبر حرب أهلية عرفتها أوروبا في القرن العشرين. كانت الانطلاقة ديال هذه الحرب من المناطق الخاضعة للحماية الإسبانية في شمال المغرب، واللي قادها الجنرال فرانسيسكو فرانكو باعتباره متزعم جيش إفريقيا الإسباني، حيث قاد فرانكو انقلابا عسكريا في 18 يوليو سنة 1936، معلنا من ذلك عن رفضه لحكم الجبهة الشعبية اليسارية. وكان كيقود جيش كيعتمد فيه بشكل كبير على الجنود المغاربة، واللي كتقول بعض المصادر أن العدد ديالهم كان كيتجاوز 34 ألف مقاتل، وكان تحت إمارة الماريشال محمد أمزيان. وبعد مرور 3 سنوات انتهت الحرب، وتم الإعلان في أبريل من سنة 1939 عن تولي فرانشيسكو فرانكو لرئاسة البلاد، وحصل محمد أمزيان على منصب حاكم لمنطقتي جزر الكناري في عرض المحيط الأطلسي. وبسبب هذه الحرب الأهلية غادر الكثير من الإسبان وطنهم في اتجاه الأرجنتين وكوبا وفرنسا والمغرب. وهذه ماشي هي أول موجة هجرة، لأنه سبق لعدد كبير من العرب واليهود من أصول أندلسية أن هاجروا للمملكة المغربية من بعد ما تم طردهم من إسبانيا والبرتغال سنة 1492. كما أنه بعد انتهاء حرب تطوان أيضا المعروفة باسم الحرب الإسبانية المغربية، واللي وقعت بين المغرب وإسبانيا ما بين 1859 و 1860 في تطوان، واللي انتهت بتوقيع معاهدة وادراس، كان لجأ العديد من الفلاحين والحرفيين الإسبان للعمل في المدن الساحلية المغربية. وفي أواخر القرن 19 زاد تدفق المهاجرين الإسبان المغرب بشكل كبير، حيث بلغ عدد الإسبان في المملكة حوالي 6000 شخص في الفترة ما بين 1891 و 1892. تفرقوا في مدن مختلفة من بينها الدار البيضاء والعرائش وطنجة وموغادور والرباط. وفي الفترة ما بين 1900 و 1904 استمر المغرب في جذب العديد من الإسبان، حيث سجلت الأرقام الرسمية دخول 1000 إلى 1500 مهاجر إسباني المغرب سنويا باش يعيشوا في ظروف معيشية أفضل، من بينهم تجار ورجال أعمال وفنانين وغيرهم. ومع إعلان الحماية الإسبانية على أجزاء من المغرب سنة 1912 أصبحت الهجرة لبلاد المغرب موضة في إسبانيا. ففي الوقت اللي كان عدد الإسبان كيبلغ 8000 سنة 1916، وصل في سنة 1923 ل 16000 وفقا للإحصاءات اللي دلات بها الحكومة الفرنسية وقتها. وبعد الحرب الأهلية لإسبانيا وصل عدد الإسبان لأزيد من 150 ألف، منها 80 ألف استقرت في المناطق الخاضعة للحماية الإسبانية، و50 ألف آخرين في المناطق الخاضعة للحماية الفرنسية. أما طنجة اللي كانت تحت الوصاية الدولية فاستقبلت 20 ألف إسباني. وبعد استقلال المغرب وصل عدد سكان البلاد لحوالي 11.6 مليون نسمة، وهي اللي كتعادل عدد المغاربة في إسبانيا سنة 2000. لكن بعد وفاة فرانشيسكو فرانكو في 20 أكتوبر 1975 وإعلان المغفور له الحسن الثاني عن انطلاق المسيرة الخضراء، حس الإسبان بنوع من التهديد وقرروا العودة لوطنهم الأصلي، خصوصا وأن الوضع الاقتصادي في إسبانيا تحسن كتير في ديك المرحلة. وفي سنة 1980 وصل عدد الإسبان في المغرب ل10,000 شخص فقط، وبعد 6 سنوات استمر العدد في التراجع حتى وصل ل 8500 شخص. لكن ومع بداية الأزمة الاقتصادية العالمية ابتداء من 2007 لقى العديد من الإسبان أنفسهم مجبرين على الهجرة مرة أخرى في اتجاه المغرب، حيث ارتفعت نسبة الهجرة من إسبانيا نحو المغرب بحوالي 32% خلال الفترة ما بين 2008 و 2012.